بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. الفرح عبادة قلبية أو عمل من أعمال القلوب. أمر الله جل وعلا عباده بأن يفرحوا بفضله وبرحمته، كما في قوله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقد خص الله رمضان بمزايا وبهبات وبأعمال أوردها في مثل قوله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وقد علم الارتباط الوثيق بين القرآن وبين رمضان، فإن الله شرف رمضان بأن أنزل فيه القرآن. قال الله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. وقال الله: إنا أنزلناه في ليلة القدر. فكيف لا يفرح المسلم بشهر القرآن وقد أقبل؟ وقد علم أيضا الارتباط الوثيق بين الصلاة وبين رمضان، فإنه شهر القيام. سن رسول الله صلى الله عليه وسلم قيامه، وأخبر أن من قامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فكيف لا يفرح المسلم بشهر الصلوات والعبادة والرحمات؟ وقد علم الارتباط الوثيق بين رمضان وبين الصدقات، فقد كان صلى الله عليه وسلم أجود ما يكون في رمضان. قال الله: يرجون تجارة لن تبور. فرمضان هو شهر التجارة مع الله جل وعلا التي لا خسارة فيها. كيف لا يفرح المسلم بشهر قال فيه صلى الله عليه وسلم أو أخبر أنه إذا أقبل ينادى مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. اللهم فاجعلنا من أهل الصيام ومن أهل القيام ومن أهل قراءة القرآن يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.